السلام الياس عليكم. المالكي. كي داير؟ وطف. شخبارك؟ ما تسليبينيش. والله ما سكيبيك معاد، كي داير معاد؟ ما تسليبينيش، ما تسليبينيش. والله ما سكيبيك بالله. وما تسليبينيش. ما نكليبيكش، علاش؟ ما بغيتش نطلع في يوتيوب. ما شاء الله دريري زويون قطيط. ما بغيتش، ما بغيتش نطلع. المهم، لا، المهم. والله الا ما شاء الله لا. عليك راك زوين، راك ما كروش. نطلعش في يوتيوب. والله حتى راك لا. كروش، الدريات غيكروشيو عليك. المهم العار. ما نطلعش في يوتيوب. صافي ياسين، ياسين قطع الكاميرا، خنبقى انا وياه. قطع الصوت تا هو. بلاتي. اخو ياسين شوف، المهم انا ما ادخل قطع الكاميرا وقطع الصوت، مهمة صعبة. يلا سير قطعتيهم، سير الله يحفظك. سير، اش توريني؟ وريني l'appel، يلا وريني l'appel. والله الا صونيتي تحيد كلشي، هو كي داير حتى. صاحبي سير، الله عليا، what the fuck. المهم، شتيك بحال اللي باغي تقول لي je t'aime. لا je t'aime pas، ولكن ما تخطلعليش في يوتيوب. والله ما نطلع، والله ما نطلع. ياك. والله ما نطلعك في يوتيوب. كي داير؟ حيد نظاظرك، حيد نظاظرك. ما يتحيدوش. كي داير انت في النيبون؟ ما كيتحيدوش. انت كيتحيد نظاظري. ايوا حيد. قول لي، باغي نسولك واحد السؤال، باغي نسولوك حتى المهداوي. انت في النيبون، في اليابان. واش داير live؟ واش داير live؟ واش ما دايرش live اصاحبي، غير قنت انت صاحبي وداوي بوحدي في ازار. باغي يسولني. واش اللي انت باغي يسولني؟ انا والمهداوي سؤال واحد. حميد، واش المهداوي. هذا واحد الصحفي اسطوري في المغرب، واش انت عايش في النيبون، عايش في اليابان؟ يعني اطلع في يوتيوب. والله الا على مزويناتك، سير الله يسهلك. خويا بعد مني، خويا خليني عليك. ما بغيتش نتشهر بالازار. عندك سناب شات؟ عندي سناب. سير جمع كرك واتقى الله، سمعتي؟ واتقى الله ورجع للصراط. هادشي اللي كدير فيه راه ما خدامش، باش تدير بحال هكا وتبدا دير وكذا، هادشي راه ما خدامش وما كيدومش. الله عز وجل قادر يقول اي حاجه، كن فتكون. اشنو هادشي؟ شنو من حياء في الدين؟ شنو ولينا كنشوفوا الدراري هكا؟ واش باغيين تجيبوا لينا علامات الساعه الصغرى؟ الكبرى راه جات، الصغرى راكم غتجيبوها، هي راه ما بغاتش تجي، نتوما اللي كتجيبوا فيها. طالع ليا في ريحه اندومي ديال اليابان. شويه الاحترام الزمن بكم ولا غنفيق الدار دابا. شنو هادشي هذا؟ هاكا صاحبي حتى ما كان صرفق امك، ما ونطط الكلب ودخل مو للسيلوني تكلاصا. السلام عليكم. لا استغفر الله العظيم حبيبي، استغفر الله العظيم.